تحية مرة ثانية مشاهدينا الكرام في الجزء الثاني من برنامج استوديو الخضر. توقفت معك سي نور الدين سعدي، راح نولي لك على يعني واش ننتظر من ناحية تقنية في المباراة تاع بولندي. نور الدين سعدي واش حاب يشوف في هذه المباراة في مكان جمال بلماضي، واش راح يدير في هذه المباراة؟ نظن المباراة الودية ماشي هي اللي راح تحضر الفريق ما نتكلموا على الفريق الوطني، وإنما لازم يشوف خاصة بعض اللاعبين. الناس كلها تفكر في التكتيك في الانسجام. هو قال يقول لك انا نحضر في كاس افريقيا، يعني في هذه المباراتين الوديتين ما راحش ندير انغولمون يعني في الافكتيف تاعي. لا راح يدير وتشوف علاش ماشي بزاف، ولكن في دماغه عنده 13 14 لعاب، وخاصة راح يفكر من يلعب في مكان ويفكر في لاعبين ثاني الوقت افيك لوميديتي، من يتاقلم ومن ما يتاقلمش. هذا هو اللي كاين لاعبين قادرين يكون عندهم مشاكل في بيان سور اللي هما مانيش عارف انا خاصة يلعبوا في اوروبا. نور الدين انا قلت نو سي ان كونستيتيسيون فيزيك. كاين دي جوار هادو اللي رابيد، هادو كيما هضرت على بالليلي، لي جوار ان بو بيان مسكلي، ما يكونش عندهم مشكل. محرز يكون عنده مشكل سي نور الدين؟ محرز قادر يكون عنده مشكل من النوع اللي راح يتأقلم بصعوبة، لأنه هو من النوع اللي عنده نقولوا مش ثقل في اللعب، ولكن il est lent dans ses prises de réaction, dans le voilà. C'est pas un joueur, c'est plus technique, beaucoup plus technique. Voilà. يستعمل تقنيات أكثر من c'est pas un joueur de vitesse. نقولوا كيما بالليلي، كيما بونجاح وي ما فغولي، كيما عطال فغولي، هادو سي دي جوار كي فون ريبوند، يقدروا يتعبوا في الاخر، ولكن ما يقدرش ياثر فيهم هذا كيفاش يسموه ليميديتي بالعربي. نعم. دونك الرطوبه. ونظن ثاني حاجه ثانيه اللي راح يحوس عليها، يمكن انه مازال ما لقاش حل في التكامل، لا كومبليمونتاريتي. قال بويشون كوني كيفاش يلعب، شكون ندير معاه. دونك يفا بوتيتر يسيها، وعنده لو بيفو تاعو. اليوم شكون زعما يعني على سبيل المثال اللي هي عنده في التعداد اللي عنده؟ نعم، باسكو عنده بزاف البروفيل. انا هضرت على بالليلي، مي اتونسيون لي زوتر ثاني ملاح. دونك راح يفكر شكون اللي يضيفوا كيش يقولوا له ديرير لاتاكون. الوحيد يتكلم لي على بالليلي انت نور الدين سعدي، يعني الكل اللي مروا هنايا في البلاطو هذايا يتكلموا خلاص، يعني يقولوا مضمونه بالنسبه لابراهيمي على الجهه اليسرى. ابراهيمي ومحرز. نعم، لا يتكلموا على ابراهيمي. سي بوسيبل، مي قادر يلعب اوترومون، قادر يدير بالليلي. انت تميزي على بالليلي فيه. انا شفت باللي تبعته مليح هذه السنه، نظن قادر اتونسيون يقدر يساعد الفريق كي يدخل. احنا واش قلنا الجروب راه متفاهم مع المدرب. هذا يعني ان اللعاب راح يتقبل القرارات تاع المدرب. دونك كي اللعاب يتقبل، يقدر يلعب لك 10 دقائق 100% في يمد لك الماكسيموم، يمد لك الماكسيموم. ولكن نهار يكون الجروب ماشي شويه، يدير لك سكار، الثقه ماهيش متبادله. اللعاب يلعب لو فات يدخل رومبلاسون ما راحش يعطيك الاخر. انا من جهه هذه بالماضي انا نقدر في جمال بلماضي يقول لك باللي المباراه البولنديه راح تكون كوبي تاع المباراة الأولى أمام كينيا. لا، tout d'abord je suis pas d'accord. Le Kenya et le Burundi, le Kenya et le Burundi, c'est deux équipes différentes, deux jeux différents. Le Kenya, c'est un bloc équipe qui est difficile c'est-à-dire à faire bouger. C'est la taille chouïa, anglo-saxon, c'est de longs ballons. Et qui m'a dit, il a raison, mais on encaissé beaucoup de buts. La boum al Ghana, 1-0 في les dernières minutes. راح نسمعوه. Non, والهيكا ربحوا 1-0.
تكاليفياو تقريبا بسهوله سي ما ماركاوش بوكو دو بيت ما انكيساوش بوكو دو بيت اوسي دونك سي عباك سو جور دو ماتش انا برك نولي للشيخ نور الدين واش قال لك النتيجه في هاد اللقاءين ولا لو جروب اللي يلعب ولا لو 11 رونترون نا با دامبورطونس لو بلوز امبورطون سي كو لا استراتيجي دو جو تاعو وكاين اللي لا كومبليمونتاريتي شكون الا نبدا بقديوره نلعب مهم جدا انه نفوز لا بيان سور اللقاء الاول هو صح لا حبيت نقول لك صدير le résultat lui-même ماشي هو c'est-à-dire le rendement individuel déjà de chaque joueur كيما قال كاسكو قادر نتايا dans le combat parce que contre le Kenya ça va être un combat هاد لي زيكيب ما خبيش ماكش حتى تربحهم اسكو تو بريزون في الكومبا وي نفس الخيارات الاولانيه يعني بالنسبه ليك تاع جمال بالماضي اليوم الا باش نشوفوا باش يبدا هو بتات عنده حب يدير اون بلاس لا استراتيجي تاعو دو كال بروفيل دو جوار راح يدير دي جوار اون بلاس سور لي دو ماتش يشوف شكون لو بلوز ابت اللي يبدا لا كومبيتيسيون انا رايي محمد بيروندي لا فاصون جو تاع البيروندي وتاع الكينيا اللي ديفيرونت من المهم بالماضي في الماتش تاع غدوه ان شاء الله يديكاجي ليكيب تاعو 90% اللي حتلعب مع الكينيا هادي سي سيور انا مع المالي كونفيرماسيون بتات كي فاجوي لي دو ماتش راح يلعب ليفيكتيف تاعو اللي راح يدخل كونتر الكينيا باش ما تروحلوش الفكره دوك مثلا كاين دي روتاسيون الحاجه اللي عجبتني في الجروب هذا كنت فرحتني كنت عبيت لي تقول الحاجه اللي عجبتني في البلاطو هذايا لا كو عجبني سينو ما نجيش اللي هي كثافه اللاعبين خاصه في القدام وفي وسط الميدان نقولوا في لاكس ما عندناش بوكو دو شوا ولكن الباقي اللاعبين كلهم يتساواو وكاع في مستوى يقدر يخير واحد يتفاجئ لومبارا دي شوا عندك لومبارا دي شوا تكلمنا على ابراهيمي ما شاء الله يعني ما عندنا ما نقولوا عليه ولكن غدوه غدوه يدير بالليل اللي يديروا سيك هو اقرب علاش داروا ملاح هما في ثلاثه نوردين دونك في لي ماتش هذوما يشوف لو بلو زابط اللي يبدا لو ماتش هو البلوز امبورطون ليه سي كو واش هو داير ليدي تاعو كيفاش راح يلعب والليكيب اللي حتبدا بالك مع الكينيا يفا لا ديجاجي مع البوروندي والمالي دوك لادفيرسير سي فيري كو سي با الميم بروفيل مع الكينيا مي هو البلوز امبورطون سي كو هو يديجاجي ليكيب تاعو 90% سي سي با بلوس اي بي لا فاسون اللي حيبدا بها محمد جو باسكو هذا هو تكلم على شهر تاع خدمه يافي دي زيتاب لا فاسون اللي تتسنى فيها انت يا الحاج كيفاش حيلعب جوستومون في المباراه هذه تاع من نظن باللي مش راح يغامر كما قال ناصر ça va être un combat surtout le premier match l'importance تاع البريمي ماتش il va jouer avec une intelligence je pense que بالماضي ما يحبش يبدل طريقه اللعب انا شفناه باللي بارابور مندي اللي دير بالك المير ديفونسير في اسبانيا وشفناه مندي لعب بثروا ديفونسير في ليكيب تاعو الفريق الوطني قالوا نلعب انا بربعه ما نظن باللي هذاك الربعه تجيو دوزيام شو نتايا الربعه 2 3 1 ولا 4 1 4 1 راح يكون سي بارابور au changement de la physionomie de la rencontre mais طريقه اللعب تاع بالماضي ما تبدلش 4 ديفونسير يديرهم maintenant يدير ان سونتينيل ولا زوج اي بي 3 اللي في الانيماسيون تكلمنا عليهم كما قال نور الدين الى لومبارا يشوف هذوك ثلاثه عندك محرز فغولي سليب اسمه ابراهيمي ولا بالليلي ثم الى لومبارا يشوف هذاك سيتو المنظومه الهجوميه الحاج تكلمنا على 4-1 معليش نتكلموا عليها مع كينيا اللي تكلم عليها مطولا الناخب الوطني جمال بالماضي. On a pu suivre leur match qu'ils ont joué contre Madagascar, là où ils ont gagné 1-0 à Paris. C'est une équipe qui est difficile, c'est une équipe qui est difficile à jouer. On a vu toutes leurs rencontres en phase de qualification. Ils ont joué contre le Ghana, au Ghana, où ils ont fait un match très très solide, avec, en perdant 1-0, mais à la fin du match, 83e ou 84e minute. Ils ont gagné contre le Ghana à domicile, 1-0. Pour moi, ça, c'est des matchs références pour eux. Donc c'est une équipe très, très difficile à jouer qu'on va avoir. Une équipe qui prend quasiment pas de but. Ils ont un bloc défensif, une organisation vraiment performante. Donc plus que jamais, on s'attend à un match serré, un match délicat. C'est une équipe qui depuis un certain moment ne se laisse pas bousculer facilement.
Ils peuvent même nous donner peut-être parfois l'impression de dominer le match, mais in fine, ils encaissent peu de buts. Donc vraiment, ça va être un match difficile. On part du match et on fait la programmation de toutes les séances d'entraînement. C'est pas des séances d'entraînement pour les accumuler comme ça les unes après les autres. C'est tout ce qui a un rapport directement avec le match. Nous, ça fait depuis le 3 juin au moins, parce qu'il y a eu des joueurs qui sont arrivés un peu avant, qu'on parle du Kenya. On en parle tous les jours, on parle de toutes les situations, à chaque séance d'entraînement, sur chaque situation de jeu. Tout a été fait en préparation de ce premier match. ديبار خبزتها حاج عدلان لاطاكون يمشي لك في الديبار سيرتو لاطاكون سي الثقه ها نور الدين شبك كيقول لك شبكه نعم انا الجماهير لازم يعرفوا شكون نتكلموا. لازمنا دي زاتاكون حنا كنا نتكلموا على دولار. قلت لكم انا كان عاجبني بزاف، يا ريت كون شفتو في الفريق الوطني. اولا بين الانتماء تاعو باش يجي، ولكن فنيا بلا دراهم وفنيا بلا عقود يعني بلا عقود اشهاريه. نعم تبعتوا 4 مباريات. لا ما كنتش نعرفوا، سامحني انا جزت في واحد البلاطو مع واحد صاحبك مزحت، ماشي مزحت عميتها. قال لك دولار، قلت ما خطينا منه، شكون هذا ثاني دولار هذا ما نعرفه. النهار شفتو عنده اسم، لا عنده اسم تاع ذهب. النهار شفتو كلمت صحفي في التلفزيون، قلت له يرحم والديك النهار تعاود تكلم مع الفريق الوطني يقول سعدي راه عاود شاف نور الدين ماركي صراحة. لا أنا يعجبني بزاف سوداني، لأن وجوده في الفريق الوطني دائما ان بلوس يلعب لك اون نفيدمي ا غوش ا دروات بويسون ماركور باسور، يعني هذا يلا بلوس دو تكنيسيتي بلوس دو فورس. هذا سي ان اتاكون موديل. مانيش عارف على ما جابوش. الجواب راح يجاوب لك عليه انا نظن باللي نظن انه الاتحاد الجزائري لكرة القدم يعني ما دارش لو ماكسيموم يعني باش يكون بالك هذه لا فيرسيون اوفيسيال بلوز او اوفيسيوز. بالك انا جو بونس كو سي ان شوا دو بن مهدي، باسكو هذه الامور كيما هادو نورمالمون يتفراو في رابيدمون 48 اور يتفراو. لا كمل اسكو véritablement كاين يعني يا دو روتار في لا جيستيون دو سو دوسيي، ولا انا جو بونس كو يا لو شوا دو لونترينور. الاتحاد يتكلم مع الفيفا، يعني يطلب ان جوج واحد برك يقدر يدير لا ناسيوناليتي سبورتيف تاعها. هي سي فريمون لو كا هذه تاع لو روتار. Il y a une commission qui doit se siéger pour des choses pareilles. Est-ce que la commission a pu se siéger? Est-ce que c'est vrai la vraie version؟ يعني نقول لك قعدتنا الأخبار اللي عندك هو انه خيار تاع جمال بالماضي. انا جو بونس خيار تاع يقول با برودو، اسمح لي برك، يقول با برودو لا كومبيتيسيون باي تري لونغ. ايماجيني كان يروحوا بعيد ان شاء الله، ليكيب ناسيونال تروح بعيد كان يقعد معهم 40 يوم ولا ابري بين ستاج تاع دركا وزيد لادابتاسيون في ليكيب. على بلاصه جمال بالماضي نور الدين سعدي يديه. لا هي واش دار بالماضي تفكير سليم ثاني، احتفاظا على المجموعة، ولكن كل واحد كيفاه. انا تقدير المستوى نتاعو لهذا اللاعب كنت ممكن نسبق الاحداث نقول له اني باغي نجيب لك هاو الشروط هاو كيفاه وكيفاه، ما نعرفكش هل تتاقلم الا شفتو يعني ماهوش تاع الاخر. انا نظن الميريتي لو ريسك. اسمعني بالله برك على النقطه هذه. الميريتي لو ريسك a été pris par Saadane en 2004 en Tunisie. ياك في لاكوب دافريك en Tunisie. واضح اللي غادر مجموعه خداو هذاك الريسك هو وشرف وشرادي وشرادي والشرا لا سويت ولا كوني جمال. هذا هو المشكل بالماضي. يكون كوب دافريك. اسمح لي باغي نكمل. كنت يدي لونغ كومبيتيسيون tu sens le joueur est stressé. des جنود اللي تعرفهم، des جنود اللي تعرفهم، surtout que tu as créé une harmonie في الجروب. Il y a une logique. جمال انت كوتش، انت يعني شواك ديجا انت خير دو اتاكون دو بوينت هكذا، باسكو انا سمعت بالماضي سقساوه في قناه جنبيه على دولور جوستومون. قالوا له اسكو دولور يدخل في يكون معك في القائمه وبتات يدير معك لا كوب دافريك. قال لهم عندي قريب لي ولا ميو كو دولار. هو يتكلم على باسكو النيميرو 1 دوك عن جمال بالماضي سي بنجح كولفي وبا. اي بي دوك باش زاد شاف ودا
ان اوتر بروفيل هو اسلام سليماني اون بيفو. اسلام سليماني الحاج على ما اظن يعني المهاجم اللي لازم مع فريق مثل كينيا يعني لما نسمع جمال بالماضي يتكلم على كينيا ربما يبرر لو شوا تاع اسلام سليماني والتحضير طريقه التحضير اللي يحضر بها جمال بالماضي اسلام سليماني للمباراه هذه. سي فور بوسيبل علاش يقدر اون كومبليمونتاريتي مع بونجاح يقدر يدير اسلام سليماني وبونجاح سيريالمون يشوف باللي يقدر مع الكينيا يدير ان 4-4-2 كلاسيك يقدروا يلعبوا فيه زوج. البيفو يكون ماشي متعود يعني جمال بالماضي يتكلم يلعب كان ان سول اتاكون. لا اعطيني خليني نفتح قوس. هذا الكلام اللي رانا جبناه على دولار شوف كم الاعتبارات كاينه. لو شوف المحنه والمحنه تاع المدرب نهار يكونوا عنده لاعبين خاصة في وقت اللي راهم قدامي وما كنتوش تغلطوا هذاك الوقت. لا ولكن باش تفكر باش ما تغلطش كنتوا دير تحقروهم شويه برك هذا دير احتمالات كثيرة ومن بعدين تقرر. لا كاين مدربين يدير احتمالات مع الرئيس مع لي سيبورتور مع تليفونات وكاين اللي يخدم بضميره يسوفري مع لي جورناليست نبقى معاه القوس اللي فتحوا لانه عماني في 1990 كان ربما في نفس الوضعيه تاع اسلام سليماني ما كانش يعني يلعب بزاف وكنت انت اللي خيرته يعني انت اللي خيرت انه يشارك مع المنتخب الوطني وكان بزاف الناس كانت ضد هذا الشيء. بيان سور احنا كان عندنا في الفريق الوطني كان عندنا مهم كنا متفاهمين كما ينبغي سورتو انا وحميد الله يرحمه. وفي الاختيارات كاين الناس تفاجات كيفاش ندو لاعبين ما كانش عندهم كومبيتيسيون. كان صايب سامحني سرار كان سسبوندي صايب كان سسبوندي ما كانوش عندهم بوبول ولا اسمه تاع رحيم تاع الحراج كان ثاني ما عندوش كومبيتيسيون. اماني نفس الشيء كان يلعب في موكيت كومبيتيسيون ولكن انا قال لي كرمالي مزلنا وقت تي سور قلت له شو سور. المهم انا تاكدت دابور من تحذير البدني لان فنيا ما عندي ما نوري للجماعه. صا نوردي قول لهم اللي بلي درت له لي تيست في سان جوي وحدك. ما درتلوش قلت له في التليفون باللي تجي لازم لك تيست ندير لك لي تيست فيزيك ومنا نشفى. نهار جاء تلقاه عبد الوهاب الله يرحمه جابوا لي كنا في 5 جويي كنا في لاسيست ديتو لابيس منا ما ديتوش كنت راقد. لا كنت راقد انا جابوه وراه شفت انا جمال حرت كيفاش كان عندي في السيربي مشحم شويه. شفت الراجل مطرق ماشي مطرق كيما هذه حكايه كيما تاع الحاج نهار جعفر يوناني. قلت له جمالك قلت له عريت شوف قال لي واش يا شيخ هذا وين جيت واش نلبس هنا؟ قلت له لا عري هنا نحي برك تريكو لا سينتير دومينا. شفت هنا قلت له خليني نرقد دير حبه ما كان لا تيست لا والو سي بون راك في الفريق نعم. نو لو شونجمون دو بوزيسيون لو شونجمون دو بوست اللي كان باسكو الناس تفاجئوا اماني نعرفوها سي ان ديفونسور راكسي كان ستوبر جوستومون ميليو تيران. لا هذاك الاخر هو انا كنت مسميه ديجا كي كان في السيربي كنت مسميه سقراطيس لان عنده قدرات هو يلعب اللعبه شغل دغير شغل مادوي شغل يخرج يطلع الاخر يجيب زياده. بيان سور كي جا شافوا كرمالي قال لي لازم نشوفوا شافوا والله ما نقول لك وكانت ورقه رابحه تاع المنتخب الوطني في 1900 والله ما فاتوا 10 دقائق قال لي نقول لك واش قال لي كرمالي كي شاف باسكو ما كانش يعرف شريف الوزاني وما كانش يعرف اماني كي زاد شاف اماني لعبه 10-12 مينيت ما كانش يعرفهم. كان دينا راكم دافريك قال لي نونو ديناها شتاك الله يرحمه مسكين. ناصر بويش سمعنا جمال بالماضي يتكلم على الكينيا ما نظنش انه ضخمنا بزاف المنتخب المنافس الاول تاع الخضر في الكان ولا ربما جمال بالماضي يعني حب يتفادى لو سيندروم تاع المباراه الاولى تاع المنتخب الوطني في كاس افريقيا. انا جو بونس كيما قال نور الدين لو ديسكور تاع جمال من لا بريمير كونفيرونس دو بريس حتى لا كونفيرونس دو بريس تاع اليوم توت اي كويرون لانه سو لو بلان جو تاكتيك بتيت تكنيك شوا د جوار لي لوجيك سي نورمال. انت اليوم
كان تكلم قال لك انا نروح باش نفوز بالكاس هذا، قال لك جو شونج دو ديسكور. اليوم لما يقول لك نخاف من الكينيا، ما قالش نخاف، لكن ضخم هذا الفريق تاع الكيني باش اللاعبين تاعو يكونوا واعيين انه لو بريمي ماتش يصرا امبورطون، تدخل بعزيمه. لو بريمي سينونيم دو كاليفيكاسيون. راح نقول لك تما دي خبيزه كانا، لا نقول لك يا ودي سي نو زاتون سي با كينيا تاعك ماشي كوديفوار. جوستومون اليوم لي ديتاي سون لا. انا شوف راني نتبع انا الشامبيونات دو موند تاع لي يو 20 خويا، كاين دي بتيت ناسيون ربما اللي كنا نقولوا اليوم اي ان بروغري. دونك هو راه شاف الكينيا، ما هو ما هضرش برك. اكزاكتومون سي بور سا كو ما دخلش بالك، مي لي بريدون وراه يدير الناس كلهم في كيبرين لو ريسبونسابيلتي. او البروميي ماتش اون بليس لو كان بالك مع السينيغال يكون لنا نوتر ديسكور، باسكو على بالك بلي فا جوي ماتش دو فوت. هنا ناصر مقبل قال لك سا فا اتر ان كومبا، وحنا لا ديفيكولتي تاعنا سي كي ندخلوا في لي كومبا. حنا نحبوا نلعبوا، نحبوا الكره الجميله، ونحبوا نماركوا اللي بيشابين. الحاجه خير. فرحتونا اليوم على المنتخب الوطني وعلى الاجواء داخل المنتخب الوطني وتحضير المنتخب الوطني. راح نسمع بالماضي كذلك تكلم على ربما اشياء اللي خارجه يعني عن صلاحيات ناخب وطني لما ينتقد ويبدي تخوف على كل ما يجري من مشاكل على مستوى الكاف ومشاكل على مستوى التحكيم في الكاف. نستمع للناخب الوطني مرة أخرى. La finale Champions League africaine, ce scénario incroyable où le président de la CAF qui descend sur le terrain, arrête du match pendant plus d'une heure, c'est tout simplement incroyable. Avec une VAR qui ne marchait pas, avec finalement un match à rejouer, on rentre, ça devient risible, ça devient même, on devient une, comment on appelle, je sais pas moi, ça devient honteux pratiquement, honteux. Un match à rejouer, on félicite Youssef Blaili pour son but et pour son titre, mais finalement il va devoir rejouer une autre finale. C'est vraiment inquiétant. On est très en retard. C'est fait semblant. Les dirigeants et ceux qui s'occupent du football africain au jour d'aujourd'hui ont démontré clairement qu'ils étaient pas à la hauteur. Il n'y a qu'à voir ce match. Ce match de finale de Champions League africaine représente énormément de choses. Sur l'état actuel du football africain et en tout cas quand je dis du football africain, de ceux qui le dirigent. Donc ça peut éventuellement effrayé quand on voit qu'on va jouer une CAN et que c'est les mêmes responsables qui vont s'en occuper. Quand on voit qu'un président de la CAF a été interpellé il n'y a pas longtemps, c'est un petit peu politique, mais c'est un fait. On est tributaire de ces dirigeants-là. Le football africain est tributaire de ces dirigeants-là. زادي موافق؟ والله انا تقول له مش لازم يقول هذا الشيء، انا راني موافقه 100%. باش نعاود كلمه اللي راهي يرد فيها ناصر ناخب وطني لا كويرونس. il a été cohérent avec lui-même. قال شعار تاع اي مدرب. انا قلت لكم قبل لا كوب هذه عشتها في الدار وحدي مهزله، حشمت اني افريقي. وش سي با بوسيبل باش فينال دون كوب كونتينونتال توصل هكذا. نورتي شو تيمون داكور يا اسمح لي il a émis des doutes sur la façon de gérer le football africain. Il a raison. Bien sûr يكون متخوف، bien sûr كل يكون راح يكونوا صح. نور الدين حنايا on sait que في l'Afrique on le sait les coulisses كاينين مسكيه. انا il aurait dû répondre autrement, ماشي autrement, c'est-à-dire sans aller au sans روح c'est catastrophique, ça on le sait, on est déçu, parce que علاش انا ليا اليوم المسؤولين تاع الكاف لا ماشي سير انت قاعد يعني الفريق تاعك كاع على بالها باللي مسؤولين ماشي انا اللي نجي نور الدين، ماشي انا اللي نجي. انت قلت في الدار، احنا شفنا في الدار كانا صدمه يا صاحبي، سكوندال. اوزمون مي بصح انا ما نجيش نديفونسيون بور تو فيرتو سي ناصر انا رينا فونتي هو انا بونتي بمادي الى دينونسي سكون واش شفنا سقساو على الصرا قال لهم انا حشمت انا سا بلاص اونيتمون جوري ايتي فريمون سوبرفيسيال سو لا كاستيون. علاش حبيت نقول انايا جوري نهضر على والصرا جو نقول باللي مهزله عندي منتخب نحضروا كيما الناس كاع يقولوا، ولكن راح نلعبوا احنا بطوله كاس افريقيا
افريقيا وعلى بالك واش هو صاير وعلى بالك واش ينجم ردود الفعل ديال الناس اللي دينونس عليهم باسكو كومام سي با نيمبورت كي ماهوش ان سامبل ديريجون اللي راهو سي لونترينور دو ليكيب دالجيري كي اون دو دينونسي لي جون كي ديريجو لو فوتبول افريكان لو كان تقول لي دنيا ينجموا يبيت ميم لوبجي دو سسبونسيون في 30 ثانيه مثلكم هكذاك في 30 ثانيه مثلكم قرار تاع جمال الباضي يعني يرفض انه المباراه تكون متلفزه مباراه البولندي هذا اللي دون سي دروا اللي ليبر انا نظن اللي اسمع عندنا الى جو نرد محمد الى جو لونترينور تاع قطر دار هكذا وداش الطريقه تاعو نحترم لا واش قال لك؟ قال لك انايا نجم نديبلاص باش نشوف لادفيرسير هاش هما يشوفوني في لاتيلي صحيح مع المالي جو بونس ما يخليش البوبليك يدخل كل ماتش تاع البولندي يخليه يدخل مي كونت المالي فا با لا تكلم حتى على التدريبات لا قال لك سي فري عنده الحق ماشي كل سيونس دونطرينمون يجيونا الغاشي لا اسمح لي انت بريبار اون كان لقاء هام منافسه هامه تجي خطره وي بعد ماشي شخص عندك 15 مينوت عندك 15 مينوت شكرا لكم جماعه ما بقاش الوقت تاع البرنامج كان شيق بزاف مع الشيخ زيرتنا بزاف مع جمال راشدي مع الثنائي الخطير تاعنا نصر الدويش شكرا لكم الضيوف شكرا لكل من ساهم في اعداد قبل ما نشكر يعني مره ثانيه الضيوف ربما نوجه تحيه لمناصر شباب الوزداد جلال ما نوجه تحيه مناصر شباب الوزداد جلال وعندنا متابع وفي تاع البرنامج مناصر من الكبار تاع شباب الوزداد كاين هو ولا سامح جمال فريد خلاصي يقولوا له مبروك عليك وكاين بالقاسم بالخادم اللي ميت على السير علي الشباب شكرا لكم مره ثانيه ضيوفي الكريم نزيد حاجه نزيد نعزي عائله قسباجي الله يرحمه الله يوسع عليه ونعلن يعني كاع الناس باللي يعني الجنازه غدوه ان شاء الله في لا ماشي غدوه الاربعاء ان شاء الله مور صلاه العصر سيدي محمد ربي يرحمه الله يوسع عليه ربي يصب العائله تاعو كذلك قلت شكرا كل من ساهم في اعداد هذا البرنامج من صحفيين وتقنيين شكركم انتم كذلك مشاهدينا الكريم نتلاقاو في مواعيد اخرى تهلاو في روحكم الى اللقاء